اخ يما، اخ يما بطني، اخ اخ اخ. سلامتك بنيتي. يما طيبة. وجهها شنو بابا؟ حسن حساني. وش يصير روحك بنتي؟ قومي. قومي قومي. قومي. اخ يابا، اخ يابا، يابا. قومي. قومي. اي. تدري بصاحبك ناصر مات؟ ما عندك بعد مهرب من حبل المشنقة. سارة ممكن دقيقة؟ شو تريد؟ طيبة شلونها؟ شو عليك بطيبة؟ أنت مو خطبت؟ مو تريد تسافر تركيا؟ هل تفيدك ريتا؟ هسه جاوبيني، بس جاوبيني. مو زينة. طيب انتحرت وسام. انتحرت لين شافت صورك ويا ريتا. بس ربك نجاها. انت دمرت حياتها. زين هسه شلون صارت؟ طمنيني عنها بس قولي لي. اكو جروح ما تطيب. سارة، سارة أمي ماتت وهيثم يريد يسافر وطيبة راحت وعافتني، وفوق كل هذا أنت ما تنطيني وجه أبد. أنا شو أسوي؟